صاحي، انا اقعد بال5 بالعادة، بال4 العصر، احنا الفنانين هذا وقتنا يعني. فصباح عزيزه واخت عزيزه علي وغاليه، تستاهل اني اجيها. وما اعرف اني شو وقت اكون سعيد بحياتي؟ من اشوف فقير وابكي. فهاي دموعي دائما يعني احس سعادة بالدنيا واروح اقبل على الفقير، واحنا كنا فقراء وفضل غنى. فالمحتاج نقول، فهنيال اللي يساعد بشر. واني اتشرف لوجه الله ولست صباح ولكل عراقي ولكل محتاج بالدنيا اني اوقف له، سواء بفني، بفزعتي، باي شيء يعني نقدر نقدمه. واشكر ست صباح على الدعوة. ودائما اتمنى لك التوفيق. الحمد لله. واللي يحب الخير للناس الله يحب له الخير. واشكر الاستاذ محمد العزيز الغالي اللي هو حقيقة مثلنا الاعلى بعمان وبالعراق. انسان فاضل، استاذ، دكتور، من جميع كلهم. والاحلى من هذا الشيء ان وجودكم. تمنيت ان كل العراقيين يجون، واهلا وسهلا بكم. واني قدمت اغنية للست صباح ومثلت بها يعني المحتاج وللناس اللي الله منطيها توقف، بلكي يعني شوية نوصل فكرة للي عندهم فلوس يساعد الفقير. وهذا المكان الجميل لاستاذتنا العزيزة الفنانة التشكيليه مينا الصابنجي، وتحياتي الك والاستاذ قاسم. سبحان الله انتم بيت صابنجي يعني مبدعين بكل شيء. اي والله. قبل الاغنية راح اغني لكم موال. موال.